غنشرح لك دابا شنو واقع في الكأس الإفريقية، لا كوب دافريك اللي كاينة في المغرب. تصور معلم أن أنت كتفرج في الماتشات وهاي لا بلا بلا بلا، والناس خدامة، واللي كينبح واللي كيغوت واللي كيكريتيكي واللي كيدير فيك نيوز، وكاين قنوات اللي كيديروا الاي اي وكيبينوا بانه شي حوايج خايبين. كاينين دي جورناليست اللي كيبداو يقولوا الاكاذيب، كيشدوهم كيلوحوا في الطياره كيقولوا له سير الله عاونا وعاونك الى غير ذلك. ولكن واحد الجهه اخرى اقتصاديه حتى حد ما كيهضر عليها. تصور ان شديتي الصحافه العالميه، كاين قنوات كبار في الولايات المتحده الامريكيه ماشي كيشوفوا الكره شكون اللي لاعب، نو، كيتعجبوا من البنيه التحتيه اللي كاينه في المغرب. بزاف القنوات في امريكا ولاو كيهضروا على اولا البناء ديال الملاعب. تصوروا انه جايه في الطريق ان شركات امريكيه غيبداو يطلبوا المساعده ديال الشركات المغربيه اللي بناو الملاعب لانهم عجبوهم. اخر الاخبار، الصين دارت واحد البرنامج على المغرب خيالي، كتقول لهم بان هادو مشاو بعيد. الصين، تصور الصين تتقول المتتبعين ديالها في قناه رسميه بان المغرب مشى بعيد، وخصوصا في لا تكنولوجي ديال الدريناج ديال لي تيران دو فوتبول. لما كتعرفش الدريناج قرا عليها شويه تسمع الفيديو ديالي. كاينه واحد لا تكنيك ديال تتسمى الدريناج. هاد لا تكنيك ديال الدريناج هو تقنيه جديده اول مره تستعمل في المغرب. هذه خصك تعرفها في الملاعب ديال المغرب. ولو يكون الثلج ولو يكون الرعد ولو تكون ما عرفت شحال من قطره، واحد مليمتر، واخا يكون الفيضان، التيران ما كيكونش فيه حتى نقطه ديال الماء. وهذا الشيء هو اللي اثار استغراب الجميع ديال الخبراء في العالم، وخصوصا الناس اللي باغيين يبنيو واللي غادي يوجدوا الكؤوس العالم. اذا شتي الناس فين كتفكر؟ انت كتفرج في الكره وشكون اللي ربح وشكون اللي خسر، وناس اخرى كتفكر وكتشوف الحوايج اللي هما جداد في هذا الكاس الافريقيه. ناهيك على البنيه التحتيه، البنيه ديال التحتيه ديال المغرب بحال اوروبا احسن منها. ما بقاش المغرب كيتقارن مع افريقيا، المغرب دابا حاليا كيتقارن مع اوروبا. اذا كاين داك العقيل الصغيور اللي كيبقى يكريتيكي وكيكذب، وكاين العقل الكبير ديال الدول الكبرى العظمى كالصين وامريكا. علاش انا جبت لك الصين وامريكا؟ لان ملي تقول لك الصين بانك انت راك واعر، راه الله يجعل البركه. ملي تقول لك امريكا انت راك واعر وواقيلا غنطلب المساعده ديالك في بناء الملاعب، بوان بار. هاد غنزيدوا الدول الخليج، الدول العربيه، القنوات الاعلاميه، قنوات ديال المغرب العربي، منهم واحد الصحفي من واحد الدوله جاره، ما قاعدينش نقول السميات، وقف لهم البرنامج قال لهم غير وريوني شنو هي التقنيه اللي استعمل المغرب ان التقطره ما كاينه في التيران. انا دخت قال لهم انا اعتبروني جاهل، اعتبروني ما كنفهمش، اعتبروني ماشي من هذا القرن، واش كاين شي واحد يشرح ليا هادشي؟ وحدين دخلوا بداو كيشرحوا له بانه راه هادشي اللي يقول لك كيتبنى راه هادشي راه خيالي، وكاين واحد السيستم تحت الملعب كينشف، وكاين الضوء كيتعامل مع العشب باش ما يخسرش، باش ما يبش. شي طرق اخرى، كاين شي حاجه ديال واحد الميكانيزمات خياليه. لهذا انا كنوجه نصيحه، يعني بلا ما تبقى تضيع وقتك تكريتيكي في الخوار خاوي، سير دير شي حاجه زوينه تصلح بها راسك، تصلح بها ولادك، تصلح بها عائلتك، تصلح بها بلادك. اما المغرب هرب واحد 100 ولا 300 عام على الجيران ديالو فين ما بغاو يكونوا، بغاو ولا كرهوا، لانه كيخدم. حتى هما لا خدموا راه غادي يوليو حتى هما يقدروا يفوتونا كاع، وحنا ما عندنا مشكل، حنا كنفرحوا. شتي كون كان دول المغرب العربي والدول الافريقيه كلها متقدمه كون غنتقدموا الجميع. مزيانه لينا غتكون المنافسه، حنا كنبغيو المنافسه، المغاربه فينا مشينا للعالم تنبغيو المنافسه، ولكن فينا هي ما كاينش ما نتنافس. تحياتي.